العباد ما عادش محترمه والكل، ديما حتى العينين هكا ثبت، عباد ما عادش تحشم، تلبس اي لبسه وحاجه يقعدوا يغزروا لك، ديما يغزروا لك بنظره خايبة والكل. المهم معناتها يريو طفله نمشي طول ونحسب روحي ما سمعتهمش، وديما نتلف ما اعتبرهمش جملة. ياخو numéro الكل، اعطيني numéro، وانا تلفت وحاسيلو قعد ديما يمشي ورانا وانا نتلف فيه نتلف فيه، حاسيلو ما لقيت معاه حتى حل. غزرت قلت لصاحبتي احكي معاه، شفت صاحبتي تعمل له انا امها تفضل شو تحب، قال لها عايشك الام الحنونه. تي اكثريتهم رجال كبار بس توا، اقسم بالله والله حتى تلقى رجل كبير قاعد في كرسي ويبدا يعمل هاك. شنو اللي ينقص الشارع التونسي؟ والله ينقصوا برشا حاجات، اما مكثرية الاحترام، العباد ما عادش محترمة والكل، ديما حتى العينين هكا ثبت، عباد ما عادش تحشم. كيفاش قلة الاحترام مثلا انت كطفلة؟ اي لبسة تتعدى، اي تلبس اي لبسة وحاجة يقعدوا يغزروا لك، ديما يغزروا لك بنظرة خايبة والكل، ما عندهمش احترام. ساعات يقعد يغزر لك هكا، يقول لك عندي اختي، لا عندي امي في الدار، ديما هكا العينين نتاعهم. يعني برشا تبزنيس تقول؟ اي برشا تبزنيس، يبزنسوا على اقل حاجه، طفله تتعدى، المهم معناتها يريو طفله عينيهم طول. شنو هي الكلام اللي تتعرض له في التبزنيس؟ لا سلام ولا ناخو numéro ك ولا فزا هكا، ديما هذوك ما يحشموش. شنو تتصرف انت كي بزنس؟ انا ديما نمشي طول ونحسب روحي ما سمعتهمش، وديما نتلف وما نعتبرهمش جمله. عمرك ما جاوبتهم وعملت عركة؟ لا، ما نجاوبش الجمله، ديما نتعدى طول وما نسمعهمش الجمله، نتلف. احكي لي اقوى بزنيسه بزنسة عليك. ما مرة خرجت انا والبنات والكل ماشيين للمدينة على اساس نعملوا تصاور والكل، ومنهم واحد كبش معناها يحب ياخذ numéro والكل، اعطيني numéro، وانا تلفت وحاسيلو قعد ديما يمشي ورانا وانا نتلف فيه نتلف فيه، حاسيلو ما لقيت معاه حتى حل. غزرت قلت لصاحبتي احكي معاه، شفت صاحبتي تعمل له انا امها تفضل شو تحب، قال لها عايشك الام الحنونه. تلفناه عسير. المهم بعد قعدنا في قهوه، قعد يستنى يستنى، يا اخي تعب ما خديش ال numéro. عمرك ما عطيت numéro حد اخر مثلا خوك ولا ابوك؟ numéro يا؟ لا، كي حد يمرجك هكايا تولي انت باش يسكت عليك تمد numéro خوك؟ ديما bloque ومشي، bloque ديما bloque ومشي، كاو ما نقعدش نكسر في راسي انا هيك. نعم ما نتصورش نعطي numéro ولا اي حكايه، اما ديما bloque ويمشي. زعما شكون هم هذوما اللي بزنسوا؟ معناها عندهم هما بيدهم بعد كبداو مع صاحبتهم، ما يحبوش صاحبتهم يبزنسوا. مع طفله ومع هي ما تلبسش هذيك وما تعملش هذيك، ديما تكون منضبطة هكا، وهو كي يبدا وحده يبدا البنات الكل حاسين، بنات تونس الكل يتبعهم بعينيه. كيفاش تعرف الراجل بزنس ولا؟ تي باينة من هيئته، ما تتعدى اي طفله يعمل لك هكا. شنو هي هيئته؟ على الاخر باين. فما لبسه بتاعت بزنس ولبسه اللي هي راهو طفله لابسه مش لابسه ديما. لا الراجل قلت لي انت باينة من هيئته، معناه اللي هو راجل بزنس ولا لا؟ تي اكثريتهم رجال كبار يبزنسوا توا، اقسم بالله والله حتى تلقى راجل كبير قاعد في كرسي ويبدا يعمل هاك، يبدا يتبع فيك بعيني. حتى رجل كبير، حتى رجل الاخرين ما عادش تحكي عليهم، حتى رجل كبير يبدا يتبع فيك بعيني. ساعات يعجبك انسان بزنسك ولا؟ تقول انت يغزر طيحها، معناها حتى كان هو محليس مادام عمل لك؟ لا حتى مرة، حتى كان لبست هذيك نتاعو ولا لا انت تلفتش الحق، ما نتصورش. ديما الطفلة ما تحبش شكون يبزنسها، معناها تتقلق تولي حتى لو كان الانسان هذاك باهي ما عادش ما يعجبهاش ديما حتى التلف. زعما عليه وصل يعمل هكاك والكل، باز يقول لك مع البنات الكل يعمل هكاك، ما donc ما يعجبهاش.